Drop tonight. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم يا حبايب؟ اخباركم؟ ان شاء الله بخير. رجعت لكم فيديو جديد. نعم، قبل ما ابدي بهذا الفيديو، هذا الفيديو ممكن يكون من اضخم الفيديوهات ومن اجمل الفيديوهات اللي نزلتها بالقناة. اللي اريده منك تضغط like وتشترك بالقناة وتسوي share للفيديو يم اصدقائك وكل هذني الشغلات الحلوة. yes، التحديث الضخم اللي وعدتنا به شركة سوبر سيل نزل نزل نزل. كل اللي عليك تدخل على المتجر اذا كنت ابل او جوجل بلاي، طالعت لك كلمة update او تحديث، وتسوي تحديث وتنزل النسخة الجديدة من كلاش اوف كلانز. صراحة ما اعرف منين ابدي من نسبة الجنود اللي ضافوها، ليفلات الجنود الخرافية اللي انضافت. ساحر level 7، تنين level 6، baby dragon level 5. هذني التطويرات الموجودة بالجنود. نعم، اربع جنود نزلت التطويرات مالتها. راح ابدي بالسرعة بالجنود. تطوير الساحر level 7، 8,500,000، يطول 14 يوم. نعم، يا سلام يا سلام، ساحر level 7 القوة مالته تزيد 15 15 15، 185 تصير 200، ال hit point مالته 175 تصير 190. هذا الساحر. نجي على التنين، 220 ال damage مالته، 220 يصير 240، ال hit point مالته 2700 يصير 2900، الكسير يصير ب46,000. خلينا نشوف الساحر ال level ال max، راح اشرح تفاصيل كاملة. ساحر level max ب4000 يصير 4500. يا سلام يا سلام. نشوف التنين الصغير او ال baby dragon، القوة مالته ال damage 1000، ال damage مالته 105 تصير 115، ال hit point مالته 1500 تصير 1600، تكلفة الالكسير تزيد 1000 تصير 19,000. wow wow wow. نجي بعد ايش بقى بالجنود؟ هذني هن ثلاث جنود، هذني الليفلات الجديدة اللي انضافت. خلصنا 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 الجنود. نجي على الهيبة، نجي على الفخامة. يا سلام، احس صارت كلاش اوف كلانس صدق متعة. شوفوا هنا تدريب الجنود، شوفوا تدريب الجنود. اقدر اغير شو اسمه وقت، يعني اغير المستوى مال الجنود، اقدر احضر جنود للتشكيلة القادمة. wow wow، شوفوا اقدر احضر جنود للتشكيلة القادمة. شوفوا هاي الجنود، هاي المساحة مال الجنود. شوفوا هذني الجنود اقدر اتحكم بيها. هذا ال option الجديد اللي اضافته شركة سوبر سيل. نجي على الاخيرة اللي اقدر ايضا احضر سبيلات. كل هذه الشغلات اقدر اسويها من مكان تحضير الجنود. wow، يعني بصراحة like، عاشت ايديكم يا مطورين اللعبة. شوفوا هنا انا اقدر اجهز، مثلا اجهز، بما انه اني راح انزل كوسي فراح اطور، راح اجهز السبيالات اللي احتاجها للجسم. شوفوا هنا اللي جنودي اللي اقدر اجهزها. لاحظوا، نجهز 120، نقول نجهز 120 art، نجهز، او صاروا هواية. هاي هنا من خلالها اقدر اجهز الجنود، اجهز 101 ب101. شوفوا الروعة، يا سلام. اجهز الباقي عمالقة. هاي هنا من خلالها اقدر اجهز الجنود. wow، save، نسوي لها save. وتجون هنا على الثانية، اللي ما افتهم ما عرف التفاصيل، تجون على الثانية ايضا تجهزون الجنود اللي انتو تريدوها. هنا راح اجهز مثلا نقول هذني. ونرجع نجهز ال archer. يا عمي، بعد ماكو شيء اسمه تنسى الجنود، تنسى تحضر جنود. لا، اذا كنت عندك هجمتين بالحرب او كذا تجهز. شوفوا هنا منطيك كمية الجنود هاي، هنا منطيك كمية الجنود اللي انت تقدر تحضرها وتسوي لها save، وايضا تقدر تحضر التشكيلة الثالثة. شوفوا هنا منطيك تكلفة الالكسير، ايش هي تكلفة الالكسير، سبيالات. هنا انا ما حضرت سبيالات. يا سلام. نعوف هذا الشيء، نجي على التطويرات اللي عندي. ضافوا level جديد للاكسبو. يا سلام يا سلام، expo level 5، تطوير الاكسبو 9,500,000، يطول 14 يوم، قوة ال damage مالته 100 تصير 110. الالكسير، الشحن مالت الالكسير ينضاف عليه 2000، كانت 24,000 تصير 26,000. صراحة هواية اذا صفر. فهاي مالت ال ground، هاي القوة الجوية والقوة الارضية مالته. نجي نشوف ال mortar. يا حبيبي على ال mortar، ال mortar ب9 ملايين، يطول 12 يوم، ال damage مالته 17 تصير 20، ال hit point مالته 800 تصير 850. يا بعد شنو الشغلات اللي ضافوها باللعبة؟ على اساس يضيفون هاي، تقدر تحركها، ما ضافوها. نجي هذني الشغلات اللي صارت. فشو نسوي؟ نجي على اهم شغلة. هنانا اكو عرض level 2. شوفوا هذا العرض اللي منطيته شركة سوبر سيل. wow، هذا العرض راح اشتريه وانزل بيه فيديو خاص. هذا العرض نعوفه، بعدين نحكي بيه. نجي على الشغلات اللي انضافت، 50 قطعة. يا سلام، نجي ننزل ال50 قطعة. وين ننزلهن؟ ننزلهن هنا، او ايضا نسوي بيهم فيديو. ضافوا 50 قطعة جدار لل town hall 11، كانت 300، 275، صارت 300 قطعة. يا سلام يا حبيبي، يا سلام يا حبيبي. نجي على الشيء الخرافي، bomb tower، bomb tower في Clash of Clans، يطول 4 ايام، level 1 يطول 4 ايام، التكلفة مالته هي 2,000,000، ينزل level 1، level 1 هو 2,000,000. يا حبيبي يا حبيبي يا حبيبي، هذني اهم الشغلات واهم التفاصيل اللي نزلت بالتحديث هذا. نجي على ال option الخرافي اللي انضاف بالحديث. هنا تقدر تسوي copy للرمز اللي موجود ب profile اللاعب. شوفوا هنا تقدرون تضيفون add friends. هنا الاصدقاء دازيلي طلبات، راح اسوي له add، راح نسوي add، نسوي add friends. هنا challenge with friends، هنا نسوي له اضافه. ذول الاصدقاء اللي قدروا، لاحظوا هذول الاصدقاء اللي ضافوني ب profile ي. نعم، هذول ال friends، ما ادري شنو هاي search player. هنا مثلا اسوي هنا الاصدقاء اللي جاي يضيفوني، راح اسوي له add. الصراحة هواية شغلات انضافت، ما راح اقدر اغطيها في فيديو واحد. هنا تقدر تدخل على ال copy. مثلا هنا نجي نجرب هذا الخيار او هذا ال option، نجي على profile اللاعب، نسوي copy، ونجي على هذا الخيار اللي هو هنا، تسوي هيجي، بس تكتب الرمز مال اللاعب. لاحظوا هنا، لاحظوا لاحظوا لاحظوا، بس مجرد انه تحفظ الرمز، تسوي له copy وتسوي له add friend search، يعني اضافه. وسويت الاضافة. نجي على الحروب، wow، نجي على الحروب. clan speak، هاي اللي هنا، لا مو هنا. نجي على التحديات، ضافوا ميزة التحديات. الصراحة ما جاي اعرف شلون اسويها بصفة انه التحديث نازل جديد. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله بقادم الايام راح اسوي فيديوهات مكثفة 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 وانزل فيديوهات بيها. لهنا انا اكون وصلت لنهاية الفيديو، اتمنى يكون عجبكم. راح انزل كل شيء وحده، جدار وحده وتطويرات لحد ما اسويه max ال 25 قطعة، والدفاع الجديد والعرض اللي ضافوه ب Clash of Clans، اللي هو هذا العرض اللي ينضاف، هذا العرض اللي ينضاف راح انزله ان شاء الله. وبعد بعد بعد شنو بعد؟ يعني ان شاء الله راح انزل الوز سوالف. لا تبخلون علي بال like والاشتراك والتعليق، وسووا share للفيديو يم اصدقائكم، خلي يشوفون اهم الشغلات اللي نزلت. نشوفكم عن قريب، مع السلامه.